السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bon خاوتي، جماعة اللي يجوا في les commentaires هذوك، يجوا عند الناس كامل، مش غير عندي انا. هاي في البلاصة الفلانية دير هكا، وهاي فلانية دير هكا، وفي la Chine دير هكا، وفي كوريا دير هكا، وفي البلاصة الأخرى تاعها دير هكا. يا خوتي، نتوما ما تبيعوا ما تشريوا ما ديروا والو. حنا رانا نخدموا مع الجماعة اللي تبيع وتشري. اللي حاب يقتني سيارة مرحبا به، كاين الواجد للشحن، كاين الواجد كما نقولوا كاين اللي يتشحن، الواجد يتشحن بعد 10 ايام، يعني توجد له الرخصة تاع التصدير، وكاين اللي واجدة الرخصة تاع التصدير تاعو، وكاين ما نخدموش، هذا اللي يريح شهر ونص باش يتشحن ما نخدموش. مدة الشحن بين 50 و 55 يوم. مرحبا بكم خوتي، نخدم غير حاجة واجدة، اللي ماهيش واجدة ما نقدرش نهضر هكاك برك نتيري برك، نولي نتيري اسعار زعما تنافسية، ماشي تنافسي، زعما اسعار قل من الناس. مثلا نحكيو حنايا الكوراي، نبيع ال full option بحال ب 330 وتتشحن بعد 45 يوم ولا بعد شهرين. هذه خدمة ما نخدمهاش. انا نبيع فيها 349 تتشحن بعد 12 يوم باذن الله، ونبيع فيها تتشحن يوم الجمعه، يعني بعد 3 ايام 4 باذن الله. هذه واجدة رخصه التصدير تاعها، تاعي انا نسمى نشريهم لهيه، واجدة رخصه التصدير، نكتبها لك غير على اسمك. هذه دي 355، هذا مثال فقط. اسعار في الصفحه. مرحبا بكم خاوتي، نخدموا احنا الصدق والمصداقيه، وماذا بينا كامل سياراتكم يوصلوكم في الوقت، مش دير معايا سيارة من بعد تولي كما تتخمم، جات راحت، وقتاش تلحق، est-ce que تلحق وما تلحقش. ما نخدمهاش الخدمة هذه. مرحبا بكم خاوتي، السلام عليكم ورحمة الله.